This could be good for me. Lately I was feeling like I need a purpose. But when you talk to me. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى أنكم تكونوا بخير وعلى خير وفي أحسن الأحوال. اليوم غادي نقدم لكم واحد الوصفة اللي هي خاصة بالكحبة. الناس اللي فيها الكحبة كتشد عليها وما كتبغيش تحيد تبع هاد الوصفة ديالي، وراه غادي ترحمني وترحمني وترحمني عليها. بما أن الشتوى على الأبواب فكرت أني ننزلها لكم. غادي يخصنا واحد 2 ريوس ديال الثومه، مقدار 2 ريوس كبار ديال الثومه خصوصا الثومه الحمراء بهذا الشكل. وغادي يخصنا تقريبا واحد كاس ونص كبير ديال زيت العود. وغادي يخصنا واحد 5 ديال المعالق ديال الكمون الصوفي. هاد المواد بثلاثه كلها ما كنعرفوا اشنا هما الفوائد اللي فيهم. نتوما كنعرفوها جيدا، استعملناها من نهار حلينا عينينا كنستعملوها، كنعرفوا انها مضاد حيوي طبيعي، انتي بيوتيك طبيعي اللي كيساعد الجسم على امتصاص المعادن وكيفيد تفيد بزاف امراض فقر الدم ونقص الحديد. هادشي كنعرفوا عليها. زيت العود من لا يعرفها انها كتليق لاي حاجه، البشره، تتقوي المعده، كتساعد على تسهيل الهضم. زيت العود كتبقى غنيه عن التعريف. الكمون اللي قلت لكم الكمون البلدي او من الناس كيسميوه بالكمون الصوفي، كنعرفوا عليه انه كيعزز صحه الجهاز التنفسي. هو بزاف النفس اللي عندها مشكل ديال التنفس الاستعمال كنأكد على ان الاستعمال الصحيح ديال الاشياء يفيد. يعني ماشي غادي نسمعوا راه يعزز صحه الجهاز التنفسي ونبقاو ناكلوا منه بزاف. وكنعرفوا ان مضاد للالتهابات وكيحمي من السرطان. دونك غادي نقبطوا هاد الثومه اللي الحمراء ديالنا، غادي نديروها في واحد الكاسرونه وغادي نغطيوها حتى تغطى كلها هي بالماء، وغادي نردوها فوق البوطه ونخليوها تغلى مزيان. خصنا نخليوها تغلى حتى ترجع هي تشرب داك الماء ديالها، ما يبقاش فيها نقطه ديال الماء نهائيا. عاد ديك الساعه غادي ندوز معكم لتتمه بقيه الوصفه باذن الله. فهاد الاثناء اللي انا رديت الثومه ديالي تسلق، غادي ناخذ الكمون، الكمون البلدي او اللي كنسميوه الكمون الصوفي. من طبيعه الحال راه كنكونوا غاسلينو ومنقينو ومقاد ومصوب. غادي نقبطو نطحنوه حتى يولي على بحال الشكل ديال دقيق الفرص. يمكن ليا نغربلو حتى يرجع على الشكل ديال دقيق الفرص. نوجدو على ما تسلق ليا هذيك الثومه ديالي ونكملوا البقيه. الثومه ديالي ها هي وجدات بعد ما تسلقات، صبحات جاهزه على هذا الشكل هذا. راه حتى كتشرب الماء ديالها وكتوقف فيه كتصبح على هذا الشكل. دابا غادي نقبطوها وغادي نبداو نحيدو منها القشره ديالها، نديروها هكا. كنعرفوا بلي راه حتى القشره ديالها راه مفيده جدا جدا. هو فقط اننا ملي غادي نبغيو ناكلوها غادي تحل لينا، كتجينا شويه قاصحه. داكشي علاش كنفضل اننا نديرو ليها هكا. هانتوما ها هي كتولي طريقه سهله بزاف. حتى نديرو لها كلها هي نحيدو لها ديك القشره ديالها. سخونه حرقتني ولا لا. نديرو لها هكا بهذا الشكل حتى نكملوها. راه هاد الوصفه البنات راه كتجي، راه ماشي كتجي، راه هي فعاله جدا. راه بارك علينا الا لقينا نقصوا شويه من دوك السيرويات وداكشي اللي كنشريو من الفرماسيان. راه باش ما الانسان يلتجئ لوصفات طبيعيه الا كينفع راسو كينفع الجهاز الهضمي ديالو، لان داكشي كيبقى طبيعي. راه غادي ترحموني عليها. اللي كنطلب منكم واللي كنتمنى انكم اي واحد عرفتوه مريض تيضرو الصدر، ضربنا البرد، ضرنا صدرنا ولا اي حاجه، تبارطاجيو معاه، توريوه هاد الوصفه. هي صدقه جاريه لا ليا لا ليكم، لا للميمه ديالي، الميمه الحبيبه اللي وراتها ليا الله يخليها ليا، واللي عنده شي ميمه الله يخليها ليه ويمتعوا معاها بالصحه والسلامه. هذا ما يقول الانسان. هي راه فعلا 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 واحد الوصفه اللي جميله بزاف وكتنفعنا لواحد الدرجه اللي ما يمكن ليناش نتصوروها. دابا ها حنا كلها هي حيدنا لها هذيك القشره ديالها، غادي ناخذوها على هذا الشكل. غادي نزيدو عليها كي قلنا 5 ديال المعالق
ديال الكمون اللي صوبنا. ها هو هنايا انا طحنته وقاديته كله. هو هنايا راه عندي اكثر من 5 ديال المعالق راني خليته. وهنايا غادي نزيدو عليها بما يسمى بزيت العود او زيت الزيتون، كل واحد كيفاش كيسميها. غادي نبقاو نزيدو غير بشوي بشوي وحنا كنخلطو هانتوما، وحنا تنخلطو على هذا الشكل، على هذا الشكل هذا، حتى كلها هي كتعجن وكتخلط تتولي كريمه، خصها تولي بحال الكريم. هانتوما على هذا الشكل هذا، غير بشويه راه بتخلط وبتولي هي هذيك. اولا اللي غلباتو هكا يدوزها في يطحنها، اللي غلباتو يطحنها. انا ما كنطحنهاش، كان ندير لها غير هكا حتى كتخلط كتولي واجده موجوده. اللي ما فيه ما يصدع راسو معاها يطحنها وراه غادي يجي الخليط مزيان وصافي. المهم غادي نبقاو هكا حتى توجد لينا، بقاو نديرو فيها هكا حتى توجد غير بشوي بشوي. هانتوما هي الخاطر كنبقاو معاها. ها هي اللي ما بغاش يبقى معاها هكا كيدوزها في الماكينه يطحنها وصافي. ها هي ملي كتخلط شوفوا اصلا ديك الزيت راه هي بحال اننا ما درناش فيها الزيت، كتصبح على هذا الشكل. هنا ملي كتولي على هذا الشكل هذا كنقبطوا القريعه ديالنا. ضروري ضروري ومؤكد قرعه ديال الدجاج. انا كنقولها وسنعاودها، راه ما كنستعملش القراعيط البلاستيك، ما كنستعملش البواطات ديال البلاستيك لانهم غير صحيين ومضرين. هذا شيء مفروغ منه. باش ما لقينا قريعات ديال الدجاج ماشي بالشرط شرينا مطيشه ولا شي حاجه نحتفظوا بدوك القريعات. اي حاجه شريناها ديال الدجاج نرجعوا نحتفظوا بها. هذوك القريعات نغسلوهم ونقادوهم مزيان ونحتفظوا بهم ونرجعوا نستعملوهم. راه كيبقاو صحيين 2000 مره على حاجه ديال البلاستيك. واخا يعجبنا الشكل ديال البلاستيك كيمزوق، البواطات الميكا كيمزوقين وكيمصابين، كتبقى قرعه الدجاج افضل بكثير. كنعمروها في واحد القريعه بحال هذه. وهنايا ملي كنعمروها على هذا الشكل كنزيدوا عليها الزيت اللي بقات لينا من الفوق. وها الخليط ديالنا الوصفه اولا كما تنقولوا لونتيبيوتيك ديالنا ها هو وجد. حنا وجدناه، هو وجد فقط، معليش ها هو وجد على هذا الشكل هذا. وهنايا كنقبطوا هذا الخليط كنسدوا عليه مزيان محكمه، قرعه محكمه الغلق. هو الا كنا ما مزروبينش بها وما محتاجينهاش في ساعه، راه حنايا تنقعدوا نخليوها 7 ايام وهي هكا سادين عليها محتفظين بها في مكان بارد، ثلاجه، بلاكار، اللي كل واحد على حسب. كنا درناها في اخر لحظه ومحتاجينها راه يمكننا نستعملوها فوريا. غير هي الا قعدت 7 ايام راه تما كتكون فعاله وفعاله جدا جدا. وهذه هي الوصفه ديالي اللي كنتمنى وكنطلب منكم انكم تبارطاجيوها مع الناس، لانها فعلا اليوم حضرنا انتيبيوتيك طبيعي للصدر ملي تيكون ضاربنا البرد وملي كنكونوا ديك الكحبه شادانا ما كنخليو ما يديروا ليها وكنجريو ونمشيو للفرماسيان باش نشريو السيرو باش نديرو. من الاحسن اننا نعتمدوا اشياء طبيعيه باش هذاك الجهاز ديالنا حتى هو يستافد شويه من هذا الشيء اللي طبيعي. ما غاديش نطول عليكم الهضره. كنتمنى انكم هاد الوصفه ديال اليوم تعجبكم، وكنتمنى انكم تستعملوها بالف صحه وسلامه باذن الله. ما بقى لي الا نودعكم على امل اللقاء بكم في وصفات اخرى قادمه باذن الله. الى عجبتكم هذه الوصفه خليوا لي تعاليقكم وما تنسوش تضغطوا على زر الاشتراك وتفعيل جرس الاعجاب باش ان شاء الله نستمر معكم في وصفات اللي غادي تكون جميله ورائعه باذن الله، ونتمنى انها تنال اعجابكم. والى اللقاء في وصفه قادمه بحول الله. This could be good for me. Lately I was feeling like I need a purpose. But when you talk to me, give me the impression that I won't